أقول البارح الغيظ ما خلى بصدري مجال، وأصبحت ما بقى الصبر غير القليل، وذكرت قولت عليك الصبر والاحتمال، وصبرت والخاف يعظم كن هالحنظليل، والضيق ما في خير إن كاد ما له مجال، يوصلك في سكت المجرم أو ذبح الكتيل، إلا لو وصلت الضيق خشوم العيال، وقالوا ترى ما يذل اليوم غير الذليل، جرد يدينك وقول اللي ينفادي تعال، واحذر من الضربة اللي ما تبرد غليل، والكامل الله ولا الناس ما من كمال، هو كاف للعبد ما غيره العبده كفيل، نشيل في الوقت ما شالت ظهور الجمال، واليوم شوف الحمل وده علينا يميل، يالله يلي بتدبيرك يعمر الخيال، يا مخرجه من بحوره لنسيله يسيل في حكمتك يا عزيز الملك جل جلال، يا معطي النفس واخذها وليك السبيل، يرحمنا الوالدين ويا كريم القبال، يلي نهار الحشر ما غير ظلك ظليل، رحمتك لو ودع وروحي بقبر هيال، لا فزع تنقذ الميت ولا فيه حيل الا برحمتك يا قادر على كل حال، لو العريبان يسود راس ما به جميل، شال الامانه وهي منها تبر الجبال، ومحمل نفسها القشره فما لا يشيل، يا ناس حطوا لك ولا لاخرها راس مال، تراك بالقبر تطلب مثل طلب العميل، والموت ما عنه يا بنادم مفر ومحال، لو الله اعطاك في دنياك عمرا طويل، لبد من ساعة فيها تشد الرحال، والموت ما يعرف ذا طيب وهذا بخيل، يا مكمل الدين والسنة عليك الكمال، في ركعتين ما يتركها يكود الهبيل، تسوى رصيد البلوك وخزنت للدوال، لا راح ثلث الليل وباقي ثلث ليل، والدين ما هي سوالف مثل الروح وتعال، إن كاد ما هي حقيقة ما تحصل حصيل، يا ويلك ويا أهل الحيلات والاحتيال، يلي يشيلونها عمي بليا دليل، يا محللين الحرام محرمين الحلال، وش عذرك ولا تقبلت بجلا جليل الدين، تطلع بوجه الرجل مثل الهلال، ما يجيك وجه مثل عرجون جذع النخيل، والدين تمنعك عن قولة يقولون، قال ما تاكل امانتك وتسوي المستحيل، واللي تستر بها مكشوف في كل حال، وقول حسبي عليه الله ونعم الوكيل.